السلام عليكم، كيفكم يا جماعة؟ شو الأخبار؟ خيا؟ كل العالم عم تقول ما في شغل بالبلد، بدنا نشتغل ما في شغل. خيا؟ أنا صار لي شغل، يعني صار لي شغل بالذهب. قال ليش؟ قال هي ده الذهب، يعني معلم ذهب، قال بدنا نشتغل بالذهب، بس أنا ما بحب الذهب، بدنا نظارات، فوق زبط، ما شغلتي خيا. رايح دور على شغل غير الذهب خيا، بإذن الله تعالى كونوا معنا مشان نفرجيكم شو بدنا نشتغل اليوم. اخواتي وهي لقينا محل فلافل، بنفوت بنجرب، بركي اشتغلنا عنده، شو صار معنا نحن؟ السلام عليكم يا ريس، كيفك يا معلم، شو اخبارك؟ خيا ما لازم كل شغيله هون عندكم بالمحل، شغلنا خيا معلم فلافل، انا بعجبك بعمل فول مسبحة حمص طراطور، شو بدك بعمل؟ او قديش بدك تعطيني يوميا؟ 100 ليرة. شو 100 ورق؟ 100 دوران قصدك؟ 100 ليرة، 100 ليرة دوران؟ لا 100 دولار. تعال تعال اقول لك. شباب تعال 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 100 دولار. شباب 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 شباب، هي 100 دولار، شو عم بقول لك 100,000 بالناص خيا قلت الخسران. انا معلم فلافل او ما بده بده يعطينا 100 ورقة سوري، حل عنا اياه، بنجرب غيره. وين يعيش الطيب وين؟ وين يعيش الطيب وين؟ وصبر القلب، صبر القلب يجيب منين؟ ليش الطيب ما يرتاح وتنزل من الطيب جراح، ومن دون العالم بالدنيا، من دون العالم بالدنيا ضايع بس حق الطيبين. وين وين يعيش؟ وين وين يعيش الطيب وين؟ تعبت تعبت تعبت، شوب وشوب وتعب علي، ما علي تعب. شو الحكي هذا ولا؟ معقول ما فانا ولا واحد ولا واحد ولا حيدان يشغلنا؟ شو الحكي هذا؟ ما طالبين يومية كثيرة، كلنا 100 دوران، كله بيقول لك دورانات ودورانات، بتقول له اعطينا 100 دوران بيقول لك ما معي. لك شو الحكي هذا؟ تعال تعال خيو تعال، شو الحكي هذا؟ بدنا شغل خيو، لك خيو كله 100 دوران. يلا ان شاء الله هيك لقدام بنلاقي شغل، بركي الله بيحضينا بشي محل فلافل مثل هذا المحل الفخم اسمه ابو مصران، ابو مصران. ان شاء الله هلا بدي اشتغل عنده، هلا شوفوا هلا شوفوا. فهمت عليك؟ فهمت علي. السلام عليكم يا معلم، كيفكم خيا؟ ورحمة الله وبركاته، يا حيا الله. مين المعلم هون؟ تفضل، ايش لازمك؟ كيفك خيا؟ شو اخبارك؟ ما لازمك معلمين؟ ايه شغيله يعني معلمين بالمصلحة، معلم فلافل؟ ايه لازمك؟ ايه. قديش تعطينا يوميا؟ قد ايه بدك؟ 100 دولار. اشو؟ قديش عم تدفع انت بالعودة؟ 200. 200؟ ايه. 200 دولار؟ لا 200 تركي. اشو دولار؟ تركي؟ فكرت سوري. لا. هيا بنشتغل. ايه. هي للمعلم مو هي؟ لك انت معلم، تعرف كل شيء، تصف فلافل، معلم بكل شيء، انا ابو الفلافل، علي ما علي بعمل لك فلافلات اطيب فلافلاتك. والله. يلا يلا باشر، تفضل. يلا يلا تعال تعال تعال. رجعوا هيك. يلا بعده هيك، رجعوا لي رجعوا لي. يلا شو بنعمل هلا معلم؟ شوف عبي حمص. عبي لك حمص، يلا. ها ما توكل هم. بجربك اليوم. خلص بجرب اليوم، ما توكل هم الا 500. مسك الكيس. يلا افتحه، اعلمك فكرة جديدة. ايوه. نحن بالعادة انا بالصين ببيعوا المعلقة مع الكيس، ها؟ ايوه والله. حطها، ها؟ ارفعوا ارفعوا للكيس عليها. ها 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 بتقدم الزبون، كيفك فيها؟ لا اشتغل على طريقتي انت. ها؟ اشتغل على طريقتي. ها؟ طلع. ايش هو هيك عبيته؟ ايش هو هيك لعبها في عيوني، عيوني بهذا. لك هون فضحتنا هذا المعلم، المعلم. لك شو المعلم المعلم؟ ليش بتاخر لهلا؟ لا ليش بتاخر؟ انا صرت المعلم هون. السلام عليكم. السلام. ليش بتاخر؟ الخميسيه الجاية علي ما علي بخصم عليك خميسيه كاملة. السلام عليكم، كيفك معلم؟ هذا المعلم لك سلام. تعال تعال تعال. لا والله معلم. كيفك معلم؟ ما تواخذنا شباب، نحن عم نلطف جو. حياتي انت. الله يرزقك ان شاء الله. الشاب اليوم عم المعلم جديد انا. معلم جديد. معلم هون، انا معلم، انا معلم للشباب، علمت المصلحة كلها. الشباب يعني زلمة معلم كان عنده مطعم، بيشتغل مع جماعة بالصين. بالصين؟ بالصين مضبوط ولا بالصين؟ يا والله. اسعد. شو معلم؟ بيقولوا لنا نجيب خضرة، يلا مشي. يلا مشي. شو هاي بايدك؟ لك هذه سلة الصيد. هلا انت بشغل، روح حطها جوا وامشي. يلا. لا ما كمان شو كله معصب علينا. كمان. صباح الصباح فتح يا عليم، والجيب ما في شي ولا مليم، بس المزاج رايق وسليم، يلا بينا علشان نعيش. اخواتي وهي بعتني المعلم، يعني هذا صاحب المحل، انه انا اشتري له خضرة، بدي نقي له اياها كل خضرة هيك شيء يعرف شيء كويس، شيء على كيف كيفكم. تعالوا معي. السلام عليكم يا ريس. السلام. يعطيك العافية. يعطيكم العافية يا شباب. يعطيك العافية معلم، كيفك عمي، شو اخبارك؟ الله يعطيكم العافية جميعا. قديش البندوره؟ معلم اشتري بندورة؟ ايه لك نقي سحارتين بندورة، يلا. جيب سحورتين بندورة. ايون كويسات. شوفوا لها البندورات، يا عين يا عين. قتل معلم ولا قتل معلم؟ لا والله بدي اخذ هاي. لا امرك. وامشي الحال. عروسي يا ريس. سكرنا. باخذ جباص؟ لا لا، نوزع للزباين جباص. بالجبس ملفوف. بنحط لهم هيك جباص بفلافل. حط لهم جباص، اعمل له اخواتي، كنا بالصين بنحط جباص مع الفلافل بس ما بده. اللي بتحب النعناع، هذا النعناع من عنا، نعناعنا يعني. ليه بالمعلم؟ علي مو علي، لا اشتغل لك شغل على العالم اليوم. خيو زود لنا اليومية. شو زود لك اليومية؟ هذا يعطيني 200 ورقة. هلا لنشوف شغلك. خلص معلك معلم بالصين. كم صاروا عديتهم؟ 7 4 3 شو 7 شو؟ هذه 4 4. الخضرة ضروري نقيها تكون تازة وهيك كويسة. نظامي مثل هدول البقدونسات، ها؟ إيه شوف تمام. صفر نظامي. كويسات. صفر نظامي. بدنا نجيب خيار وخس من فوق من عند ابو عمر. يلا انا طالع اجيب الخيارات يا جماعة، استنوني استنوني هون، انا طالع اجيب الخيارات. واطي وهي جبنا لكم الخيارات، ضروري ضروري، بس خس ما فيها، ما حدا اليوم يطلب خس، نحن السندويشه بلا خس، لانه مخسخس لحاله. يا رب. لو ما في خس كني؟ بسم الله. خس ما في ما؟ صح هيك اخواتي، بحب الخيار، الصبح اكلت خياره هي التونية. الناعمة يا عمي اسعد. ناعمة؟ ايه الناعمة. يلا ها. الناعمة تيجي حدي اكثر يعني. يا عين. اخواتي فلفل فلافل، فلفول يحب الفلافل، الحمد لله ما ضل ولا فلفول، فلفلناهم كلهم. الفليفله. الفليفله. حموده، مرحبا حموده، تعال تعال إلنا الفليفله، تعال. لك تعالوا لي تعال. اخواتي مشان ما تقولوا عم نعلمكم سر المصلحة، انا بعرف من ايام زماني فلفل فلافل، فلفول يحب الفلافل، ها؟ كله بتنقوا الفليفله مثل هودا صغنونين، ما هيك معلم؟ دوقوا. لا صح، ما بدي ادوق انا. يلا ماشي خيا. شو السبب نحن بنحب شو اسمه الفليفله نوعمه؟ ليش؟ لاني بتجي حدي اكثر. حده اكثر، واذا فواه ما بيلبق له الحد، يعني ما بيسوى له الحد. ثم ما نفهنا من حد ما طيبة غير بالحد. ايوه، ما بتكون حلوة، ما طيبة. يلا معلي، شو عم بتسوي يا اسعد؟ شو؟ ما هيك فلافل، ما هيك يا اسعد، ما هيك. نقي الصغار الناعمة. ما قلت لك انا نقي الناعمة؟ ليش؟ هاي كلهم ناعمة، شوف كلهم نفس بعض. ما بصير يا اسعد، نقي هاي، ها هذا غير هذا، هذا غير هذا يا اسعد، نقي الصغار الناعمة. ماشي ماشي معلم، ماشي ماشي معلمنا. انت معلم انت. يلا ها لك يا معلم بالصين. رح اجيب لك هذاك الكيس. فيه ناعم كثير. يلا لا تعالوا تعالوا انت وياه، تعالوا نزلوا خضرة. بطلع عيون شيطانكم. لك شوف ما شايفينها، شايفين الخضرة بسوق. شو رايت عليكم؟ عم تاكلوا فلافل بالصبح للمساء. علمناه؟ شوف كيف؟ نزلوا الخضرة خيا، نزلوا الخضرة الحقوني لجوا، يلا. نزلوا الخضرة الحقوني لجوا، يلا تشوف. جيبوها فرموها حطوها زبطوها. فلافل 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 فلافل. لك ليش الطاولة مسخة؟ لك يا معلم محمود، انا ما قلت لك هون زبط الامور بين ما ارجع؟ شو هالمحل هذا؟ الله يصبرني، الله يصبرني خيو، هيك نشتغل مع بعض. يا معلم شو هالشغيل هدول عندك؟ شو يا سعد، شو في؟ شو هذا؟ كزبور؟ حاسبه وهات مصاري. جمع المصاري معلم معي ولا ما بصير؟ لا جمعهم، يلا جمعهم؟ جمعهم. يا عين يا عين، جمع الدورانات معي. لا شد معك يا سعد. لك عم عين، عم قول ما هو احلى بكمان. بنروح ما انتبهت عليك. والله عم نصور يا غالي. كيفك؟ احلى عنا بكمان. يلا يا سعد. صحتين وهنا حبيب القلب. اسعد اعطينا قرص فلافل بكمان. تازه. شو يا سعد، بدنا نقضيها هيك اليوم؟ عندنا شغل. يلا. بس عم نشوف الزبون خيا شو بده. يلا شو عندنا شغل يا سعد، ما عندنا فلافل، ما نطلع نشوفه. ما عندنا فلافل، ما عندنا. عراسي عراسي يا كمان مع السلامة. طفشنا شو يا سعد؟ هو ينزل لعندك انت. يا خي نحن بالصين، نحن بنروح عند الزبون، فانا هذيك هيك هدوك لازم نحن نروح عند الزبون يا جماعة، ما لازم نحن نروح عند الزبون. شو يا سعد، هي الخضرة مين اللي طالعة بتطلع لحالها لفوق؟ عيط لهم عيط لهم. لك شبكة، لا محمود ما علمناش بكون، شو هالشغيل هدول؟ شو عم تضحك؟ على الشغل يلا. يلا طالع الخضرة يلا. على الشغل يلا روح. عيط لهم يا سعد. لا حكي خلاص ما تفضل، انا معلم، لازم تصير معلم، انا استلم المحل كله. فرم البندورة، حط الخيار، ظبط السلطة. عجل العجينة. شو العجينة؟ يلا مشان نخبز خبزات، مشان نعمل خبز، نحن بنشتغل خبز تنور، نعمل تنورها، مناقيش، 10 حمص، اهلا وسهلا. الحمد لله اجت الرزق يا جماعة. 50 ورقة، الحمد لله. عبي لي 10 حمص الزلمة على السريع، يلا تشوف. انا شغلت هون بس حاصب يا جماعة، شغلتي معلمين، يعني انا هيك حاصب، باخذ زبون مصور بحطهم بجيبي، جمع ما هيك معلم، انا شغلتي معلم، حاصب بس حاصب، بقعد ها ها معلم. حاسب بس حوسي. حاسب اليوم. اليوم بس حوسي. يلا يلا تفضل خيا. يا معلم شو بدك مني اعمل هلا؟ روح عند المعلم محمود صب فلافل. يلا ماشي، يعني بيقلي فلافل؟ ايه اقلي فلافل. يلا معلم فلافل. اوه من زمان كثير معلم فلافل. هلا شوف معلم فلافل. يا معلم محمود كيفك؟ اهلين يا سعد. جار جا ما تاكلها، عندي الفلافل. عندك؟ عندي انا. اكيد. انا ماني معلم فلافل. ما بتحرقهم؟ لك لا، تعال هلا. بدي من اجارك اذا بتحرقهم. ها؟ ما تاكلها، اعطيني. يلا. بسم الله. بسم الله. انت بتعبي لي وانا بقلي لك، انت بتعبي لي وانا بقلي لك. اعطيني هيك يلا. ها جرب. يلا. يلا. هي هيك هي هو ها. لو يلا. بدك ما انت معلم؟ معلم انا بس عم شوف الماكينة هي، يعني هي كيف تطلع بتنزل باي. ايوه يلا. عم شوفها بس يلا. الماكينة. سمي بسم الله. عم بفحصك. ايوه بسم الله. بسم الله. هي. ايوه. عم سوا شو هذا معلم محمود؟ ها بس هي بسم الله. شو؟ شوف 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 ها ها. شو هيك يا سعد؟ نزلتها؟ لك فرطته، شو نزلتها؟ شو فرطته؟ هيك على اساس معلم؟ ما بدك اياني معلم فلافل؟ خيو شغلني شغله ثانية. جرب جرب كمان لشوف. جرب شوف ها. على اساس انت معلم. بعبيها هيك انا بالعادة هيك. ايوه. هيك بعبيها هيك. ايوه. اطمسها. ليسها تليس، ايوه زرقها. اها اها بسم الله. ها تعمل لها هيك، تعمل لها ليش ما عم تنزل؟ ها نزل. ايوه معلم محمود شايف؟ قلت لك انت بتحطه انا بقلي. يلا يلا لشوف. نظامي. لا تحرقهم ها؟ ما تاكلها، لا ما بحرقهم، ما تاكلها. يلا لنشوف شغلك. صار جربتها بكذا شغله ما مشي حالها. ما تاكلها معلم محمود، خلاص علي مو علي. هلا شوف النظامي. هاي اخر فرصة بدك اياها؟ فرصتين. فرصتين. ثلاث فرصات. تمام. ثلاثة. كمل لك وحده هلا بس. يا رب، لسه تنتين في غيرها؟ هلا لنشوف. إيه هلا شوف الفلافلات ما تاكلها. ايه بضرب لك موال ما هيك؟ اهلا وسهلا عمي ابو خليل. بالمهلي بالمهلي. اهلا وسهلا. تعال بدي دوقك فلافلات بعمرك ما دقتهم. يا رب. علي؟ هذا عمي ابو خليل. على راسي. ابو رفيق بالنوم بتعرفه؟ إيه لك لك. على راسي والله. شوف لي الفلافلات كيف كويسين؟ اهلين عمي ابو خليل. بالمهلي اهلا. لك على راسي يا ورد. تعال بدي دوقك الفلافلات تعال. الله يسلمك. كويسين. هلا ايش عم تساوي انت؟ حرقته؟ عم تلف سندويشه يعني؟ لا والله عم بشتغل معلم فلافل. اهلا وسهلا، كيفك عمو خليل؟ الحمد لله، كيف حالك؟ ايوه انا مبالي عم تلف سندويشه عم تطلع فلافل تازه. والله سخنين نار، علي مو علي نار نار. شو رايك بالفلافل؟ كويسين؟ والله يعطيك العافية، بس منجار على اليوم. منجار على اليوم، هيك منجار محروقين يعني. قال لي المعلم محروقين، ما تواخذنا. ليكم حطينا لك هون على جنب ها؟ مبينين لك، مبينين انه هدول فلافل يا عمي بخلي. لف لك سندويش فلافل؟ لا صحتين وهنا. بدي الف لك سندويشه؟ لا خاي، لا والله بدي الف لك سندويشه. لا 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 بدي الف لك سندويشه. تفضل معلم محمود. لا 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 اليوم بين ما ارجع بس لحتى. تفضل معي، تفضل عمي بخلي، تفضل. يا الله. يا عيني يا عيني يا عيني. سلام. على العافية. اي والله يسلم. هيك صحتين وهنا. سخنين كيف؟ حط لها مثل العادة حمور. ما حمور. اها يلا تكرم عينها. عند اذنك يا معلم. ها ها يا عين عليك. هلا مزبوطة. على العوفة. راح لف لك اطيب سندويشة فلافل بالعالم عم بخليل. كيف الفلافلات عم بخليل، كويسين؟ محروقين. محروقين حرق. محروقين ايه. لك اي اي ماشي، هو هيك نحن هيك بالهند بالصيف بنعملهم محروقين. وراح لف لك اطيب سندويش فلافل بالعالم. معلم. لا. يلا. معلم في عندك شي فلافل تحط لنا؟ عيني سلمون معلم محمود، على راسي يا ريس. ما شاء الله، شوفوا لها على هالقراص الفلافل. نحن بنحط فيها بالعادة 4 5 قراص. واحد عذاب ندوقها، بحب ندوق الخلطة. عم دوق الخلطة قبل ما قلت لك يا عم خليل. ايوه. ايوه يا خي. بيبتدي عم خليل سندويشة. بتلفها انت؟ يلا. بعدين انا اخواتي وحبايب قلبي، هذا صينية القرص الفلافل نعمل له هيك، نعمل له هيك، نعمل له هيك. لك شو حمص؟ اياها بالحمص. طول بالك بس نحط لها 17 قرص فلافل. يلا يدلل له اياها. ها؟ حط، ها؟ طول بالك، هي اسمها سندويشة فلافل، ما اسمها سندويشة حمص. يا الله يا رب. ها؟ ما تحطوا لها هيك، ها؟ ها؟ نظامي. بعدين بنحط لها طحينه يا اخواتي، هي طحينه بنعمل لها هيك، الدقة خرافية. ها؟ ايوه. يا سعد وين الحمص؟ ها؟ ما حدا بحمص. الزلمة بده فلافل ما بده حمص. لك بدي حمص. بدك انا حمص. ايوه اعطيني بحلقة على السريع يلا، انا كنت متذكر بس عم بقول ذكرني. قبل الفلافل بتحط. قبل الفلافل ما بس بحطها بعدها. ها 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 خلاص لك ما تبهدلونا قدام عم. اهلين عمي ابو خليل، اهلا وسهلا. يا سعد. لك معلم اوتوكل بشو عم يعني هلا هيك معناتها هدول مطاعمك بالهند بسكروا. والله بحط لها اثنين. خلص اذا هيك شغل مطاعم الهند بسكروا. لك ما توكل معلم وعنده محلات. لك خيو عندي محل بالصين انا. ما كمان بالصين. بتحب تبسي فليفله؟ ما بتحبها. خلاص ايه. حط لك رشه خيار. ايه لك نعناعات هيك على حالهم ما بصير هيك. لا انا بحب طولوا فوق. انا عم بقول ليش عم سكروا بالهند المطاعم هيك. لانه بدك احلى من هيك منظر بستان عم بعمل لك طول بالك. لك ما بصير خيو، انا طول بالك. اسعد دش من ايدك. خيو تكون انا معلم هون. ما بصير خيو، ما انا معلم هون. روح انا على جوا، يلا انت وياه. يا اسعد لا لا على جوا، ما حدا يقرب علي. لا شيلوا لي انا برا. شباب الله معك، يلا على البيت. طول بالك لنجرب الفول. معناتها قال له خليه يروح على المطاعم تبعه تبع الهند. هيك هذا شغلها. لكن كيف نروح بالله؟ اسعد روح على البيت. شبكة له شبكة شبكة يا عم خلينا عم نلف لك سندويش انا. قديش حسابه؟ قديش حسابه؟ يطلع له معنا شيء؟ والله ما بقبل، ما بقبل اجرب الفول، ما بقبل اجرب الفول. روحوا انتوا خلوكم عشانهم، ارجعوا. دلل لي عمي ابو خليل، دلل لي اياه. يا عيني يا عيني، ها انا كيف بدي احط لها فول؟ انا كيف بدي احط لها فول؟ حط لها عجب ملح لا ما حط لها؟ هذا اللف. ها يلا يلا على السريع على السريع يا معلم، زبط لي عمي ابو خليل، هيك المعلمين بيعملوا. ها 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 عين. ما شاء الله، شو هذا؟ هذا صاروخ مو سندويشه. والله صحة وهنا لكم. من لفه هذا من لفه. انا بعطيه اياها، انا بعطيه اياها. يا عمك ابو خليل. لك عروسي عمي، انا اللي عمك انت. عمي وعمي. عمنا اثنيناتنا، طلعت عم الجميع. لا تاكل منها. وهي احلى سندويش فلافل لفيت لك اياها من تحت ايدياتي انا وحياة عينيا. صحة وهنا، طول بالك. شو هذا يا سعد؟ ايه اكل، ايه ايه يعني جحا جابها جحا اكلها. عم دوقها، عم دوقها. عم دوقها؟ ايش عم تدوقها؟ اكلتها. يا سعد طفش الزباين عشان الحركات هاي. بدك نحن ندوق؟ مشان زبون يكون عنده ثقة ياخذ من عندك، مشان ما يهرب. يعني ما مشان يأمن انه ما تكون مسممة، ما يكون فيها شيء. ايوه قل لي. يلا هلا هلا هلا. تعال على الفول لشوف، خلينا نجربك على الفول. ضيف الشفلة، ضيف. راح خلينا نجربك على الفول. حبايبي شو هذا؟ قذيفة، صاروخ. بعدين بدقوا بدقوا نكوك فضاء، ما هو طلعوا. حبايبي هيك لازم واحد صاحب المطعم لما بلف لك سندويشه اول شيء لازم يدوقها هو. ليش؟ عشان تامن انت انه ما حتطلع فيها سم، ما حتطلع فيها شيء يضرك. تمام؟ بعدين صحة وهنا عمي ابو خليل، صحة وهنا. كيف السندويشه؟ منظمية؟ تمام تمام، هيك هيك. رايك لازم كل واحد بنفس السندويشه يدوقها قبل ما يهيدي؟ ايه لك هلا بقول لهم ضروري يدوقها صاحب المطعم. لك لانه شو بيقول لك المثل؟ اذا واحد اكل ما مثل ما واحد اذا ما اكل، اذا واحد ما اكل ما مثل ما واحد اذا اكل. ايه صح صح صح. ايش قلت؟ ما بياكل يا جماعة. صحيح صحيح. ايش قلت؟ ايش قلت؟ اذا واحد ما كان بابا، واحد بده ياكل، ثاني جوعان، هداك ما جوعان، فهذا اكل فهداك اكل، مش شرطة اكلوا مع بعض. شلون هيك صارت؟ بعرفني هيك بيقولوا. حبايبي اذا حدا بده ياكل فلافل او فول او حمص، تعالوا لعند عمكم ابو رسلان. صاير طريق الغربية، يعني دركوش على الغربية. سعد شو خيي؟ يلا في طلبية لزبون جوا. شو بده؟ فول حمص فتة فلافل. فول حمص فتة فلافل، يلا. فول حمص فتة فلافل. يلا بلش. وقت نبلش بالفولات، نحن بالعادة بنحط الفولات هيك. سمي بالله. طراطور اول. طراطور. حط الطراطور بالصحن. يلا ها. شو يا سعد على اساس معلم؟ بس تعلم انتم كيف طريقتكم هون، كل واحد له طريقه. نحط له الطراطور. بسم الله. هيك حاج، هيك حوجه. حط طحينه. حط لها حبه طحينه. ها خفوها خفوها بالمعلقه، عن كل خفاها خفقناها. فوقه فوقه. يلا بنخفوهم. ها خلطناهم. ها يلا يا معلم اسعد، له شوية تومات. يا عين، حط لها. ايوه. معلم. وحده ولا حوجه؟ لا حاجة يا اسعد. حوجه. ها نحن بنكتب نحط ثنتين بالعودة. شو هيك يا سعد؟ شو عم تسوي هيك؟ عم اخفقهم مع بعض. ما بصير تخفقوا يا سعد، خلص حط بايدك انا بكمله هيك يا سعد. كمله. ها انا ما بعرف. شو يا سعد على اساس معلم؟ بالصين، بالصين، نحن بالصين بتخفقوه؟ ليك والله. بتعرف تساوي صحن حمص؟ يلا بعمله عودة. ساوي صحن. بس قل لي كيف انا بعمله. يا عين عليك. حط الحمص. ها حطيناه هون هذا على جنب. ها خلصنا منه. صحن الحمص. ها جيب الحمص. ها هات حاجة يا سعد. حاجة؟ حاجة. جيبه كمان نعمل له هيك. بتعرف تظبطه؟ لك فرصة لك، هي فرصة. خلاص فرصتين ثلاثة حكينا. ها طلع الحمص. ها نعمل لهم هيك. ها شو هيك يا سعد؟ شو هيك؟ ها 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 هيك هيك يا سعد. هيك يا سعد. عاد طول بالك. ها ما لا شو؟ ما تحطوا لها سماك؟ نحن بالصين نحط لها دواء دواء. خالصة هلا. ها خالصة؟ على البيت ما في حكي. حط له ملح انجليزي. نحن بنحط لها بالصين ملح انجليزي يا جماعة مشان يرتاح الزبون بعد ما هيدي يحطها. مو عندك ملح انجليزي خيا؟ ملح انجليزي؟ ها شو؟ هلا هلا بدي طعميك ملح انجليزي ووضعك على البيت. يلا ماشي ماشي، ما توكلها مسطع. كتر له الزيتات، هذا زبون مدلع يا عين. شوف على الصحن كله من تحت ايدي وحياة عينيا. طلع هون على الفتة يا يا عيني يا عيني، معلم فلوفل، معلم فلوفل انا. شو هاي هلا؟ هلا هي فتة الخبز. كتر له حمص يا عين عليك، طل طحينة. ايوه يا عين معلم، هلا معلم طل طحينة. ايه حط له هديكه، رش له سماق، رشة فلفل حار، ملح انجليزي، بسم الله. يا عين يا عين يا عين عليك. فلفل حار، ملح انجليزي. ما بتحطوا له ملح انجليزي ابدا؟ شو ملح انجليزي يا سعد؟ ملح فرنسي. لك عراسي يا ريس، سلمون. شوفوا خضرة كلهم تقطيعة، انا ها انا قطعتهم. يلا تفضل. لا ايه بسم الله. يا عين يا عين على السفرة. اخواتي يعني لما بتكون عم تشتغل ما مثل ما بتصير معلم تترفع رتبه، يعني بعد ما راح المعلم قال لي امنتك بالمحل، قلت لهم للشباب ها شفتوا بعينكم، حطوا لنا هيك تشكيله كويسة بدنا نفطر، نظبط امورنا، ضل جوعانين يعني. بسم الله. اول شيء بنجرب صحن الفول، ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا له المنظر يا عين. بسم الله. يا ويحي يا عين يا عين. بنجرب الفلافله، حاطين لهم الشباب سماق وحاطين لهم طحينه، نرجع بنحطهم بالحمص اخواتي، سويها مثل الشخطوره. يا عيني يا عيني، ريحة خيارة وهالاطلالة الجميلة. شوفوا على الاطلالة يا جماعة. يا سيدي ابو رسلان اللي عنده رسلان عودة، شي رسلان نظامي، يعني مثل قاعد هنيك يقعد الطرف الثاني ما كان يشوي شيء ثاني. قعدة خرافية العودة. كل وموت على النهر صباحة، بعد ما تموت هيك بالفول تروح على النهر طرف صباحة. تعالوا شوفوا لي الفتة يا جماعة. بسم الله. مع الخبز المقلي مع الفول المغلي، بسم الله، تحتهم مسبحات يا عين. نغم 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 يا وحي، طفيني نارك طفيني. اللي معلم غير خيار مثل شغال. يلا لا تسوي يا خازوليا. يلا تعال تعال حني. يلا لوحة. يلا. تفرم لك السلطة فرق. مرحبا يا شباب. لك شو هالدرجات؟ عم زبلت. لك تعال تعال شو؟ غيرونا خيو، غيرونا هالدرج ده. كمان سافوطي. يلا. لا اله الا الله، لا اله الا الله، اشتغل يلا. عطول اسعد يا شباب جرب. علمناه؟ والله قديش ما بتعرف تفرق. والله ليك انا معلمها. بس انا ما بفرغ هيك. انا عطيه هون. جربوا لي اياه. روج لكم. يا وين وين رايح؟ جوي جوي سووني. يلا نشوف. وهي جبنا اللزق يا معلم. يلا يا معلم. مشان بس نفرم السلطة نلزق السندويشه لزق، مشان ما تفلوش. يلا. ضروري ضروري ضروري. هلا هي افتح لنا اياها. تعال اقول لك تعال. اخواتي لازم قبل ما نبلش فرم السلطة لازم نغسل، ليش؟ مشان التعقيم، الجراثيم. يا بسم الله. طبعا نحن قبل ما نبلش شغل كل الشباب غسلين مزبطين متحممين مهندسين نظامي نظامي، وكل يوم بيغسلوا ثيابهم ما شاء الله اوتوماتيك. يلا بسم الله. بسم الله. تعال اقول لك معلم محمود. يلا يا سعد. يا معلم محمود انا ماسك هيك. بعطيك اياك هيك. تعمل لي هيك، تعمل هيك، لزقني هيك. ايوه جينا ها ها ايوه صعدني ها ها لزق، دير بالك تجرح حالك. ايوه يا عين عليك، روح. ايوه لكم بس يا عين عليك. اخواتي بنجيب خياره هيك صغيرة. يلا يا عم محمود. ايوه معك. انا بتفهم الشباب كيف بيفرموا عشان يعرفوا، بس جبناها لهي فينا راس منها نقطعه هيك بنقول له مع السلامة اهو. كويس شلون؟ بعدين بتعمل لها هيك ها، لازم هيك كل مرة ترجع تعمل لها هيك ها ها، تعمل لها واحد اثنين ثلاثة. لك هد شو الشغل هاد؟ هذه سلطة ها؟ هي سلطة هي؟ شوف لك خشنة. اول بالك ما خلصنا ها؟ بتعمل لها هيك، بعدين بتعمل لها وحدة، اثنتين، ثلاثة، ها؟ هيك سلطة. ايش الشغل هاد؟ هاي السلطة هاي؟ لك خيار مشان الزبون لما ياكل خيارايه يحس حاله بياكل سندويش خيار. زالة تحت زالة. ها؟ بدنا نفرم بندورة؟ فرم لشوف، جرب لي البندورة. جرب لي البندورة ها؟ سوق لشوف. هي حبتين البندورة ها؟ هي حبة بندورة. يلا. ماشي، البندورايه تعمل لها بس واه ما شاء الله قديش قاطعة السكينة، اثنين ها؟ هي لك هي سلطة، هاي الفرم سلطة على اساس بتعرف؟ على اساس معلم؟ نحن هيك نفرمها يا خيا، هيك هيك تعلموا. نزل لتحت لشوف على فرم السندويش، نزل. طول بالك بس فك السكينة. تعال عندي. هيك هيك يا يا احمد فرجيك كيف تفرموا انتم. فرجينا. شوف وتعلم يا اسعد، على اساس معلم بدي اعلمك بدي استلم المحل كله، هيك بدي استلم المحل؟ بستلمه. هيك الفرم شفت؟ ايوه ناعم، هذا فرم وهذا فرم. والله مظبوط. على اساس معلم ومحلات ومدري شو بالصين وما بعرف شو. علم يا معلم، خلاص معلم محمود. يا حبيبي يا اسعد. خلاص. يلا تفضل نزل شوف. نزل. زين دلنا. هيك هيك بيصير؟ معلم محبوب قبل ما نروح لهنيك مثلا بسم الله، شوفوا لي هالشوفه، اسمعوا لي هالسمعه، دمعه دمعه يا معلم محمود ما شاء الله ما شاء الله. هلا بفرجيك معلميتي بالفول. والله كمان بتعرف؟ كنت تشتغلوا هنيك بالصين فول؟ لا كله فعلا بالصين ما تاكلها، ما بالصين بعمري ما شفت الصين الا على الخريطة. سلام الله كذا يلا. السلام عليكم. سلام عليكم العلم محمود، على راسي علم محمود. خير وين؟ حاجة شو بدي ضل طول النهار بالشغل لليل؟ كيف تروح هيك بتطلع؟ كنت رايح من خالة خاصة. طيب حاسبوك الشباب؟ حاسبت؟ ما حدا حاسبك، حاسبني؟ ايه لك؟ تعال تفضل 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 حبيبي. يا شباب ايش في علي اسعد؟ شو علي؟ شو علي؟ ما علي شيء. بعثوا لي على الهاتف في عليك طلبية. طلبية شو؟ ها؟ يا طلبية؟ ايش اخذ يا معلم اسعد؟ اخذ فول يعني؟ ايه؟ فول وفتة والله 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 كله. واشو 400 قرص فلافل كمان، ساندويش كله هذا فلافل فطرة الصبح كمان. ايوه معلم محمود كل اللي اكلتهم 400 500 قرص فلافل. تمام. واشوي ايوه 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 ايه سيبه سيبه هذا كله اكله ما بيطلع لي انا اكل. إيه لك لك بيطلع لك بيطلع لك. انا بشتغل ببلاش، باكل ببلاش. ايوه 400 قرص فلافل زود ساندويش فلافل كبير لعمه ابو خليل اكلناه كمان، ما عجبته لعمه ابو خليل، اللي ما عجبته لازم ما ندفع حقه. ايوه لك لك هلا سندويشة ابو خليل علينا، بس طلع عليك 70 ليرة. تفضل. 70 ورقة بس؟ ايه طلع عليك انت 70. طلع لي 70. لا طلع عليك ما معي 70. ولا ورقة. يعني حسابك 270. اذا ما معي مصورة. اذا ما معي مصورة محلولة ما في مشكلة، حط السلة ولا الا. طيروها. تفضل قدامي لفوق. لوين؟ لفوق لفوق، بدي حاسبك فوق، بدي اعطيك 70. لفوق؟ ايه لك لك. تفضل. يلا. حاسبني يعطيني 70. تقل له عيار. تقل العيار، تقل العيار. لك لك. تفضل تفضل تفضل، اطلع اطلع وراي. السلام عليكم يا شباب، شلي هالنعناعات من هون. يلا. اعطوني لودالين وليفه وسيفه لشوف. هدول بس 70 ليرة؟ ايه لك 70 ليرة. يلا جديد هالجليات وشطفوا المحل كلياته من برا لجوا وشيلوا زتوا برا. ما ابو الخيال، نحن ما اتفقنا، اتفقنا 200 ولا تعطيني يوميا. ما اتفقنا طلبيات و400 قرص فلافل او خصمت ال 200 طلع علي 70 السمر. ايه والله. يلا معلم يسحب هي. مبسوط انت؟ وهي يلا ابو علي انت خلص. زبط لي حماك سعادة. ليك هي لودالين. زبط لي اللودالين وروح انت خاين انصرف اليوم. هي اسعد بده يجلي عنا. هي لودالين جديد. روح انصرف انت، روح الع روح. روح خيو ريح حالك، روح ليح ليح. يلا ها. صار الجلي علينا اليوم. جلي. حمامك سعادة، حمامك سعادة، حمامك، حمامك سعادة، حمامك. على نظيف يا اسعد، على نظيف. يلا. اي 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 فهمت عليك، فهمت عليك، طول بالك بس حتى ننزل الحمص على الحمام. يا عين. هذا اللي بده يشتغل عنا. يا عين على الجلي. شي عم يلمع لمع، ما تاكلوها. حتى جلي ما عاد يطلع بايدك؟ ما بعرف ايش والله ما بعرف. على البيت، على البيت يلا. خلص وشك هون ما بقى بدي اشوفه. على البيت خلص. على البيت. السلام عليكم. السلام ورحمة الحمد الله. لله. الله معك. الحمد لله الحمد لله. السلام عليكم يا شباب، الله يعطيكم السلام ورحمة الله. الله معك يلا. السلام عليكم يا معلم، عروسي معلمنا. الله معك. استروا ما شفتوا منكم. يا حي. يعطيك العافية يا ريس. استر ما شفت منك. استرت ما شفت منكم، الله يعطيك العافية يا حوفي.